السلام عليكم. شقق ممتازة للبيع ديال مقاول خاص في حي الحسنى 2 في مراكش قرب مسجد المحسنين. الشقق هي جاهزة والتسليم بطبيعة الحال في الحين. هاد الشقق كاينين في واحد العمارة فيها 3 ديال الشقق فقط، وكل شقة بالسطح الخاص ديالها، بالروبيني ديال الماء وب l'installation ديال الضوء الخاصة بها. المساحة ديال الشقق كالتالي: بالنسبة لل rez-de-chaussée فهو 76 متر مربع، وهي هاد الشقة اللي كتشوفوا دابا، وتبارك الله فيها 2 ديال les chambres وصالون، cuisine و salle de bain و la cour. والثمن ديال هاد السفلية هادي هي 56 مليون. بالنسبة لل premier وال deuxième étage المساحة ديالهم 72 متر مربع، وفيهم 3 ديال les chambres وصالون و cuisine و salle de bain، والثمن هو 60 مليون. وتبارك الله ما شاء الله، فكتشوفوا هاد الديكور والفصالة ديال هاد الشقق. بالنسبة لل plafond فهو بالقبص 3D، الصباغة ديال الخيال في الحيوط، la cuisine très bien équipée وكتطلع على la cour مضويه ومهويه، وفيها بلاصة lave-vaisselle والثلاجه والتجهيزات الالكترونية. la cour كبيرة ومضويه. ولاحظوا معايا ال plafond كيداير، فالنوع الممتاز، زعما خدمة ممتازة. وبقاو معايا نشوفوا الشقق ديال ال premier وال deuxième étage، وفي الاخر غادي نوريكم السطح كيفاش داير مفروق. فهذه الشقة ديال ال premier étage، شوفوا تبارك الله ال plafond القبص والنقش ديالو والاضاءة بال LED. شوفوا تبارك الله الزخرفه كي دايرة على شكل ذهب. الحيوط فهما بالخيال والشراجم بالالومنيوم كبار كيدخلوا الضو مزيان. la cuisine حتى هي كبيرة. فإلا بغيتو تجيو تشوفوا هاد الشقق فغادي تلقاو النمرة ديال الهاتف في الشاشة، جيو شوفوا بعينيكم وخذوا موعد. شوفوا الزخرفه ديال السقف تبارك الله، الشراجم بالالومنيوم وكذلك les rideaux électriques. هنا واحد لافابو في الدخلة. البيبان كما كتشوفوا من النوع الممتاز و décoration فيهم انيقه صراحة. الحمام كبير، الزليج فاخر. هذه الشقة ديال ال deuxième étage اللي قلنا فيها حتى هي 72 متر، شو كتشبه الشقة ديال ال premier étage، نفس الفصاله مع شوية ديال التغيير في la décoration. فقلنا هاد الشقق هادو قلنا كاينين في الحسنى في مراكش، الحسنى 2 قرب مسجد المحسنين. وبالنسبة للحسنى راه كاينه تقريبا ما بين معطل الله والمحاميد. هاد الشقق فهما قراب لجميع المرافق العمومية والمواصلات. فخذوا موعد وخذوا الرقم ديال الهاتف راه هو في الشاشة. ونعاود نذكر، شقق ممتازة للبيع في الحسنى 2 في مراكش قرب مسجد المحسنين، والعمارة راه فيها 3 الشقق فقط والسطح، وهذا هو السطح اللي قلنا مفروق كما كتلاحظوا. وكل سطح فيه ال prise ديال الضو ديالو والروبيني ديال الماء. سطح كبير تبارك الله، شوفوا معايا. فنتمنى ان هاد الشقق نالوا الاعجاب ديالكم. خليو لينا الراي ديالكم في les commentaires، والى فيديو قادم ان شاء الله.